بالنسبه لهاد لا سيري ديكزارسيس لو كور داسوسياسيون دي كوندكتور اوميك كنبقى لينا ليكزارسيس 2. اذا في الحقيقه هاد ليكزارسيس 2 ما كنتش غادي نحط لا كوريكسيون ديالو باسكو قلت الا كنتو خدمتو هاد لي زوطر زيكزارسيس اللي هما صعاب من هذا راه غادي يجيكم بسيط، مي فاش بغيتو لا كوريكسيون ديالو غادي نخدموه. يعني بالنسبه لهاد ليكزارسيس عندنا 3 كوندكتور اوميك دون لي ريزيستونس سون ريسبكتيفمون، يعني عطاونا هاد لي ريزيستونس ديال هاد لي 3 كوندكتور اوميك وقالوا لنا بانهم سون مونتي اون باراليل. Calculer la résistance équivalente à cet ensemble. إذا شحال عندنا من ريزيستونس هنايا؟ عندنا 3 ريزيستونس. إذا بما أن راهم سون مونتي اون باراليل راه لا ريزيستونس équivalente راه فيريفي لا ريلاسيون 1 sur R équivalente est égal 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. يعني شحال ما كان عندنا ديال لي ريزيستونس راه غادي نزيدوهم هنايا، وبالتالي غادي نجبدو دابا نحاولوا نجبدو R équivalente راه 1 sur R équivalente، يعني هنايا غادي نوحدو هاد المقام سي R1 fois R2 fois R3. اذا هنايا راه ضربنا في R2 R3، هنا ضربنا في R1 في R3، وهنايا راه ضربنا في R1 R2، وبالتالي يعني هنايا راه حسبنا 1 sur R équivalente. اذا لا بغينا R équivalente سي R1 fois R2 fois R3 divisé par R2 R3 plus R1 R3 plus R1 R2. إذا هادو راه ما كيتشابهوش، هنا عندي R2 R3 هنا R1 R3 وهنا R1 R2. إذا إلا حسبتو راه عندكم لي فالور ديال R1 R2 R3، إلا حسبتو راه غادي تلقاو 3.24 وما ننساش لونيتي اللي هي لوم. بالنسبه لهاد لا فالور اللي لقينا ديال هاد لا ريزيستونس كتشوفوا الا قارنتوها بهاد لي فالور ديال هاد لي 3 ريزيستونس راها صغيره. اذا كمعلومه فاش كنركبوا دي ريزيستونس اون باراليل راه لا ريزيستونس ايكيفالون دائما كتكون صغيره على اصغر وحده في هادو. اذا هادو شكون اللي صغيره فيهم؟ هي 8 اوم. بالتالي هاد لا ريزيستونس الا عطاتك شي 9 ولا 10 ولا هذا عرف راه عندك شي غلط. راه دائما لا ريزيستونس ايكيفالونت كتكون صغر من اصغر وحده فيهم، لان هذا هو الهدف من هاد البرونشمون اون باراليل. باغ اكزومبل ما عنديش انا واحد لا ريزيستونس صغيره وعندي غير دي ريزيستونس كبار وانا محتاجه وحده صغيره، شنو كندير؟ كنركب لي ريزيستونس اون باراليل وكيعطيوني واحد لا ريزيستونس اللي هي صغيره. العكس ديال لو مونتاج اون سيري ما كتكونش عندي واحد لا ريزيستونس اللي هي كبيره، الوغ شنو كندير؟ كنركب دي ريزيستونس اللي هما صغار اون سيري، وبالتالي كيعطيوني المجموع ديالهم، يعني لا ريزيستونس ايكيفالونت كتكون واحد لا ريزيستونس اللي هي كبيره، كانني خدمت واحد لا ريزيستونس اللي لا فالور ديالها كبير. Alors de dessiner le schéma réel et le schéma équivalent. إذا بالنسبة لو schéma réel شنو عندي فيه؟ عندي 3 ريزيستونس en parallèle R1 R2 R3 بطبيعة الحال مع ان جينيراتور. إذا هنايا بوغ هاد لو مونتاج ايكيفالون راه غادي نعوضو هاد لي 3 ريزيستونس بأون ريزيستونس ايكيفالونت. إذا هنا هذا هو لو schéma équivalent. 3. Calculer la tension U au bord du générateur. إذا هنايا طلبوا منا أننا نحسبوا هاد لا طونسيون هذا entre les bornes du générateur. هاد U مثلا نسمي هاد النقطة P وهادي N. علاش ديما كنسمي هادي P1؟ زعما هذا لا بورن بوزيتيف وهذا لا بورن نيجاتيف دو جينيراتور، كنسمي هاد البوان P وهادي N. مثلا هادي نعطيها A نسميها A وهادي B. إذا باش نحسب هاد UPN، إذا هاد لا طونسيون UPN هو اللي طلبوا منا أننا نحسبوه، وعطاونا لانتونسيتي دو كورون. إذا لانتونسيتي دو كورون اللي جايه من هاد لو جينيراتور شحال؟ عطاونا سي 1.85 أمبير. إذا باش نحسب هاد لا طونسيون entre les bornes du générateur شنو ممكن اننا نستعملو؟ ممكن اننا نستعملو الوادوم. اذا هذه العلاقه باش نحسب يو بي ان. مي الوادوم الا جيت نطبق هاد يو بي ان راه هي يو ا ان، هو هاد لا طونسيون هاد. راه قلت لكم فاش ما كيكونش هنايا ما كيكونش شي ديبول ما بين في هاد لي بور ما بين هاد لي دو بوين، راه هاد لا طونسيون يو بي ان راه هي يو ا بي. علاش؟ لان لو بوتونسييل دو بي هو لو بوتونسييل دو ا. الا رجعتوا للتعريف ديال لا طونسيون الكتريك هو لا ديفيرونس دو بوتونسييل. عندي لا بوتونسييل هادي هو لا بوتونسييل هاد النقطه، لو بوتونسييل دو ان سي لو بوتونسييل دو بي، وبالتالي يو بي ان راه هي يو ا بي.
لان راه ما كاين حتى حاجه ما بين هاد لي دو بوين. اذا باش نحسب انا هاد يو بي ان راه ممكن ندير سي ار 1 فوا ولكن هنا ما عنديش لانتونسيتي دو كورون. اذا هاد لانتونسيتي دو كورون اللي عطاوها لينا راه ماشي هي اللي غادي دوز في هاد لا ريزيستانس ار 1 لان هنايا هاد البوين ا راها ان نو وبالتالي لانتونسيتي دو كورون فاش غادي هاد لو كورون فاش غيوصل لهاد النقطه راه غادي يتفرق. انا ما عنديش هاد اي 1 ما عنديش هاد اي 2 اللي غيدوز في ار 2 ما عنديش اي 3 وبالتالي هاد لو مونطاج ما يمكنليش نستعملو باش نحسب هاد لا طونسيون الكتريك. اذا شنو كنستعمل هاد لو مونطاج ايكيفالون. هذا في هاد الحاله شنو عندي هاد اي هاد لانتونسيتي دو كورون. اذا باش نحسب هاد يو بي ان كنستعمل لا لوا دوم لان عندي هاد المره لا ريزيستانس ايكيفالونت وهاد اي راه هي اللي دايزه في هاد لا ريزيستانس équivalente. وبالتالي U est égal R équivalente fois I selon la loi d'Ohm. عندي la résistance équivalente هي اللي حسبتها غنضربها في l'intensité de courant اللي عطاوني وغادي يعطيني UPN c'est 6 volts. إذا calculer l'intensité de courant circulant dans chaque conducteur. إذا دابا غطلبوا مني أننا نحسب هاد لي زانتونسيتي دو كورون اللي دايزين في R1 R2 R3. إذا في هاد الحالة ما يمكنليش عاوتاني نستعمل هاد لو مونطاج لأن ما بينش فيه لي زوطخ زانتونسيتي. إذا باش نحسب دابا I1 عندي هاد يو بي ان اللي قلنا هي يو اب بي اللي هي في نفس الوقت هي ما بين هاد لي بورن ديال لا ريزيستانس R2 هي ما بين لي بورن ديال لا ريزيستانس R3 لان دائما راهم هاد لي ريزيستانس سون مونتي اون باراليل وبالتالي راه هاد لا طونسيون اونتر سي بورن راه ما كيتبدلش. اذا باش نلقى هاد اي 1 اي 2 اي 3 غادي نطبق لا لوا دوم. عندي هاد يو عندي R1 R2 R3 وبالتالي ممكن نلقى لي زانتونسيتي دو كورون. اذا I1 c'est U divisé par R1 U2 c'est U divisé par R2 I3 c'est U divisé par R3 يعني كاملين بلا لوا دوم وكنجبد لي فالور ديالهم بيسك راه عندي U وعندي R1. اذا هنايا الملاحظه اللي خصكم تلاحظوا بان كل ما كانت هاد لا ريزيستانس كبيره كل ما كان لو كورون اللي دايز في هاد لا ريزيستانس كيكون صغير لان قلنا لا ريزيستانس راها ما كتخليش لو كورون il résiste le passage de courant. اذا هنايا لا ريزيستانس R1 سي 10 شحال لو كورون سي 0.6 مي فاش ولات 12 شحال ولا لو كورون سي 0.5 يعني لو كورون لا فالور دو كورون راها ولات صغيره. بعد ما لقينا هاد لي فالور دي زانتونسيتي دو كورون الا بغينا نتاكدوا بان هاد لي فالور عندنا صحاح خصنا الا جمعنا اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 شنو خاص تعطينا اي. يعني علاش لان هاد لانتونسيتي دو كورون اي راه هو اللي تفرق في هاد لي برونش هادو. بالتالي سولون لا لوا دي نو راه اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 خصها تكون ايت ايغال اي. كنجمعوا هاد لي فالور كنلقاو راه فعلا 1.85 وبالتالي راه هاد لي فالور راه عندنا صحاحين.